سلام البنات، اليوم غندير لكم واحد الرفيسه فاعله تركه. واو، هانتوما شوفوا دابا كنخلطوا في العجينة، كنديروا فيها spécial وكنديروا فيها ال force، شوية الملحة، طبيعة الماء باش كنخلطوا بطبيعة الحال الماء، نخلطوها مزيان، ما كترخفاش بزاف وما كتكونش قاصحة. وعلى بركة الله نكملوا. كيف ما شفتوا هي العجينة لونتها، درتها كويرات، غادا نقرصها ونبدا نخبز. وعلى بركة الله ها هي درت المقله كتسخن وغنبدا نخبز. كيف ما شفتوا ها هي دابا درت الدجاجة، ها هي كطيب، قليته بشوية ديال الزيت، وها هي واحد الراس ديال الثومه هو هذا، درت غير البصله والعدس وشوية ديال، درت شي 7 الحبات ديال الحلبة. ما كنديرش الحلبة انا، كنخاف منها على حساب كاع ما علينا ليا. درت زيت البلدية، شوية خرقوم عرق، كيف ما عارفين العطريه ديالي لا اقل ولا اكثر، كندير شوية شوية، ما كنكثرش البزار، ما كنستعملوش. وعلى بركة الله. كيف ما شفتوا الرفيسه تبارك الله جات مرقه، ها هي ان شاء الله ملي غنسكيها غنديرها ونصوبها معكم. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. دابا شوفوا البنات انا غنسقي كيف ما كتشوفوا، كنسبق البلول هو الاول، ومن بعد كندير الرفيسه. ها هي كيف ما شفتوا، بسم الله على بركة الله، بسم الله. هيا البنات سديتها، شوفوا تبارك الله ما شاء الرحمن، مع هاد البرد غتخدم مع هاد الرفيسه. اللي عجبو المحتوى ما يبخلش عليا ب like. شكرا لكم بزاف.